السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. دابا بغيت ندير معكم الطريقة ديال القديد ديالنا اللي كنديرو. الطريقة معلماها انا من والديا تبارك الله. القديد ديالنا الطليعات والحيمات شفتوهم، كنقطعوهم بحال هكا، نقطعوا القديد ديالنا بحال هكا باش تدخلوا الملحة، خلوش غليظ بحال هكا. نقطعوا الحيمات ديالنا بحال هكا، شتي ما تصغروش بزاف وما تكبروش بزاف، بين وبين. نديروا الضليعات ونديروا الحيمات، نديروا هذيك ديال الكرش، هذيك اللي في الكرش هذه، وضليعات هما. ايوا هي هذه دابا الطريقة اللي غندير في الطريقة اللي غندير لكم فيه هنا في هاد القديد. هذا القديد ديالنا. دابا هنا عندي الملحة، ملحة نتوما على حسب القديد اللي عندكم. الملحة ما تديروش فيها، ما تهاونوش في الملح، ديروا الملح، حيت حنا ان شاء الله ملي غيكرم لينا القديد راه حنا غادي نديروه، حنا غادي نغسلوه. من نبغيو ناكلو القديد غنغسلوه. عندي واحد شوية الهريسه، هذه الهريسه ديال الدار، هذه الهريسه ديال الدار. هاد الهريسه ما كتخليش الدبان يقعد على القديد، الهريسه حارة. عندي هاد العطريه ديال زاكوره، هاد العطريه ديال زاكوره كيديروها في القديد، حنا ما كنديروهاش حنا، يعني زاكوره كيديروها وقال لك زوينة. فهمتيني؟ انا جايبه ليا واحد السيد. عندي هاد الخرقوم هذا، كاين اللي ما كيديروش، وانا مني حليت عيني في والديا كيديروا هاد الخرقوم هذا، الخرقوم ديال الكاغيط، الناس ما كيطيبوش فيه، حتى انايا كنتفاداه، واني ما كنحملش انا القديد ابيض، انا كيعجبني القديد يكون صفر، يكون صفر، ومني كيكرم كيعود زوين بداك اللون ديالو، سمعتيني؟ دابا انا مني كندير القديد كنديرو بهاد الخرقوم هذا. عطيني واحد الليقه لهيها، ليقه من لهيها. وحده ولا؟ وحده. دابا غنلبسو الليقات باش نخلط هذاك، باش ما يبقاش ليا الخرقوم في ضفاري. دابا ما يبقاش ليا الخرقوم في ضفاري، غنلبس الليقه ونجي معاكم. صدقوني هاد القديد كيجي زوين، انا كل عام كنديرو، يعني حنا تربينا على بحال هكا القديد كنديروه عندنا في البلاد. انا هذيك العطريه ديال زاكوره اللي درتها اول مرة كنديرها في القديد ديالي، هما قال لك كيديروها كتجي زوينة. ايوا حتى انا درتها معاكم، واللي كيديرها يقولها ليا. الخرقوم ما بغيتوش ديروه ما ديروش، انا درتو على حسب اللون. انا كيعجبني اللون اللي في هاد سميتو، اللي مهم في هاد القديد هي الملحة. اللي مهم في هاد القديد هو الملحة، الملحة خصها تكون الملحة بزايد هنا في القديد، اما الشيء الاخر كله نسمه، سمعتيني؟ الفايدة في الملحة. انا شفتوني الكمشه اللي درت قداش ديال الملحة، غنزيد واحد شوية، درت نيت واحد الكمشه نيت ديال الملحة. دابا غندير واحد الرشاشه ديال الماء، ندير واحد الرشيشه ديال الماء باش العطريه والملحه يدخلوا ليا في اللحم. شوف دابا غنمعصو هادشي نديرو بحال هكا. باش ندلكوه. هذا من العظومه اللي يدقوكم عظيمات، يدقوكم في يديكم. شتي انا كيعجبني اللون هذيك، داك سميتو هذاك اللون كيجي زوين احمر ويجي مصفر زوين، ماشي يجي بيض. كيعجبنيش انا القديد ابيض، هاكا القديد زوين. والقديد من احسن تبيتوه ولا ديروه الصباح في العشية، هذا نشروه من احسن يبات باش الصباح يدير. بحال هاد العظيمات خصهم تدخل فيهم الملح، سميتي هاد العظيمات تدخل فيهم الملح. ندلكو داكشي، ندلكو مزيان، ندلكو. هذيك الهريسه دايرين حنايا الفلفله، هذيك الفلفله ديك الحارة، الفلفله الحارة دايرينها مشمشينا مكرمينها وطاحنينها على اليد، زوينة. دابا نذوقو بنسالنا الملحة، واش كاينه الملحة ولا نزيدو الملح. خلاو هما اللي الكلام كيطعن بالملح. مزيان الملحة، مزيانه الملحة. تنبغيو نغسلوه ونرقدوه في الماء تخرج منه الملحة. بحال هكا يكون اللحم بحال هكا داير، ندخلو فيه يدينا بحال هكا، ندخلو فيه صبعاننا. الملحة كيجي بنين، ويني ملي ديروها تكونوا نتوما تنصبوا ما ديروش الملح، ديروش الملح على حساب القديد، ويني القديد خصكم تكونوا مرطبين باش تحيد منه الملحة. ما كاينش المغاربة اللي ما كيعرفوش القديد، كلشي الناس كيعرف القديد. ديك الرشيشه اللي قلت لكم ديال الملح ديال الماء، ها ما كاينش الماء، ما كاينش الماء في البانيو، شفتيوه؟ هذيك رشيشه الملح، هذيك رشيشه الماء كتساعد على هذيك باش تدخل الملحة في القديد ديالنا. ودابا مني غنرقدوه ما نديروش في الثلاجة، نغطيوه ولا نديرو في شي سوبيره. هذا دابا غنغطيوه، نديرو ليه عزويف، ما نديروش ليه الميكا، نديرو ليه عزويف من الفوق من هنا حد الزيف، ونغطيوه ونخليوه باش مني يدير ما يديرش لينا سميتو، باش يشرب لينا الملحة. ما نغطيوش، خلوها عريان. ديروا لي شي حاجة نوريكم اش غندير ليه. دير لي شي زويف، دير لي شي زويفه بحال هكا، بحال هكا هكا، ونغطيوه. دابا انا غطيته. ودابا غنمشي معاكم لواحد القديد من نوع اخر. هذا انا غطيته، هذا دابا عندي هذا، هذه مجبنه، عندي المجبنه داك المصران الكبير. هو ماشي مصران داك الكبير اللي كيكون فيه الترت حاشاكم، واحد ديك كيكون حدا مو البنات. هي مو البنات كتكون فيها التكماش بزاف، وهذه كتكون بحال المصران، فهمتيني. هذه دابا باش نعمروها، هذه فهمتيني غندير لها داكشي اللي درت فيه هذاك. هذه غنزيدها القزبر حبوب، غنزيدها القزبر حبوب. اجي عطيني واحد القزبر هنا، قزبر وغرفه الملح حتى هي غنديرو فيها العطريه حتى هي. هذه الا كان عندكم مساخن ديروهم. قزبر في هذيك القرعة اللي مخالفة على القراعي. ها ثاني الملحة، شفتوا الملحة. انا دابا ما قطعتش الفيديو، غنديرو معاكم باش تتبعوا معايا داكشي. درت دابا درت العطريه، هذه العطريه ديال الزاكوره درتها. انا غندير الهريسه. هاد الهريسه كتجي بنينه، هاد الهريسه كتجي فيها شوية مذاق الحار. هذا القزبر حبوب، هذا كاين اللي كيدير هنايا، كاين اللي كيدير الشانوش، كاين اللي يدير الحلبة، كاين اللي يدير الشانوش، كاين اللي يدير الحلبة، كاين اللي يدير حب رشاد، كل واحد واش كيدير. انا مهم داكشي اللي درته هو هذا، داكشي اللي درت في هذا نتوما شفتوه، اللي موجود عندي درته. دابا غندير الخرقوم. سمحوا لي اللي ما كيبغيش الخرقوم يسمح لي، انا كندير الخرقوم في القديد، خطيب ما كنطيبش بيه وانا كنديرو في القديد، حيت دابا القديد راه دابا دوكا راه غنغسلوه، ماشي حنا غناكلوه هكاك، حنا راه غنغسلو القديد. دابا هذا تا هو غندير ليه الطريقة بحال القديد تا هو، عرفتيني؟ ها اسمحوا لي غندير هذا، غنبدل الطاوه ندير هنا، عرفتيني؟ هذيك كنت نقرب فيها وبقات عندي. غادي نديروها في شي شبكة ولا في شي صينية، من احسن تكون شي حاجة مشبكه، ونفرشوا شي شيفونه نفرشوها فيها. ضروري ما ندلكو داكشي باش يدخل لينا الملح. نزيدو واحد الرشيشه الماء شوية. هذه المجبنه كنقولها المجبنه، راه كاين الناس كيعرفوا المجبنه، كاين الناس اللي كيعرفوا المجبنه وكاين الناس اللي ما كيعرفوهاش. هاد المجبنه كتجي زوينة اكثرية وقت البرد، كديريها بعض المرات كيفوروا عليها هكاك مجموعة، بعض المرات كتهزي منها، كل مرة تهزي منها شوية، ديري في القديد، ديري في اللوبيا، ديري في اللوبيا، ديري في القديد. كيديروا عليها الرفيسه، كيفوروا عليها. شي المجبنه ديالي هي هادي. اللحم كيكون ناشف، حيت اللحم داير نشف، واللحم يكون جديد، يكون اللحم جديد، ما تخلوش حتى يقدم في الثلاجة عاد ديروا ليه هادشي. اللحم جديد ديروه باللحم جديد باش تدخل فيه الملحة ويكون زوين، من ينشف يجي زوين، ماشي يكون قاعد له حتى يقتلوا الفريق وعاد ديروه نتوما، لا ديروا داكشي لحم جديد، لحم جديد ديروا القديد وديروا ايوا هذا هو القديد، هذه هي المجبنه ديالتي. ها شتيها دابا، هذا دابا غنسرحوه مني غنشرو القديد هذا، غنسرحوه في شي صينية، في شي صينية ولا في شي شبكة، المهم تكون اللحم ما يكونش على بعضياته، يكون مسرح، يكون طريفات بعادين على بعضياتهم. وتنبغي نسرحوه، غندير لكم فيديو ان شاء الله، ندير لكم الكماله ديالو ان شاء الله. ايوا تبارك الله عليكم، وتبعوا اختكم كريمة العبديه. ايوا القديد ديالي، المجبنه والقديد هما هادو.